مسلسل اللي هو كان خان الذهب. نعم، خان. انت هم سببت مشكلة بالمواقع التواصل الاجتماعي، اشوف وين ما صورتك والبنات من وراك ظلن يدعن، تليفونات كلها انسحبت من وراك. سارة. لازم يعني شوف، هي انه صح انا سويت مشكلة لبعض البنات، بس انه صحيحة يعني الرسالة وصلت. لان اكثر يعني شوف انه اقول تقريبا نص بنات العراق صاير بيها هيك، يعني تخيل انه انا دامشي وجت بنيه قالت لي انه انا هيك صاير بيها، انا بهيك حاله شو اسوي؟ اول شيء راح اضوج عليها انه هي صار بيها هيك، وبنفس الوقت انه انا افرح لانه انا مثلت دور قريب على عمرك. طبعا اكيد، هو اصلا هذا الشيء مو بس بفترة المراهقة، ترى هسه حتى الكبار دا يصير بيهم. فاني يعني كلش فرحت انه مثلت هيج دور انه ينطي نصيحة وخلى البنات يفتهمون هالشيء. ساره، ردود الافعال شلون كانت من خلال مواقع التواصل الاجتماعي على هاي الشخصية؟ لانه نعرف هاي الشخصية كانت مؤثرة، اثرت بالناس هواية، مثل ما قلت الصغار والكبار هم مارين بهاي المواقف. نعم. أنا ما أشوف الخاص، ماما تشوف ال direct وهاي الخاص. فتجيني تقول لي شوف هاي ايش كاتبه، شوف هذا ايش كاتب. فواحدة كاتبه الله لا يوفقك ان شاء الله، اهلي سحبوا التليفون مني، بس عبالي توبت، لا عيني راح تشتري تليفون ثاني. فوقه. يعني شوف انه التعليق كلش غريب. يعني شوف انت جاي تحاولين تحميها بهذا الدور اللي طلعت به. طبعاً حتى توعيها. اكيد. هو شوف دوري شنو وشوف هي شو مسويه نفس شمس تقريبا، يعني انه هم انا راحت اشترت التليفون وحارت ايش سوت. واكو تعليق ثاني همينه.